ورا كل حاجة بتحصل مجموعة حاجات. بس ايه اللي ورا اللي بيحصل في السودان؟ وايه حكاية اغتصاب السيدات؟ خليني اقول لك طبيعة الخلاف في السودان. الخلاف ده ما بين قوات الدعم السريع والجيش السوداني. طيب ايه قوات الدعم السريع دول؟ دي قوات اسسها الرئيس السابق البشير قبل الاطاحة بيه بهدف ان هي تساعد الجيش في بعض الحاجات بقيادة محمد حمدان، واللي كان ليها دور واضح جدا لما كان في متمردين في دارفور، ولكن اتوجه ليهم اتهامات بالانتهاكات كبيرة جدا. وبعد ما اتعزل الرئيس السوداني، السودان محتاجة حاكم. مين الحاكم؟ بالظبط قائد قوات الدعم السريع، والمعروف بعلاقاته كويسة مع بعض دول الخليج. وافتكر دي كويس، هاجم مواقع قوات الجيش وحاول يسيطر عليها، اولا عشان يطالب بضم القوات دي للجيش، وثانيا ان السودان محتاجه حاكم وهيلاقوا مين احسن منه. وطبعا قائد الجيش رفض ده تماما، وده لان القوات دي غير مدربه بالمره، وانها